السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد على قناة إلكترون خالي تعليم الإلكترونيات. في هذه الحلقة معنا هذا الريسيفر ميني، هو من نوع جولد فيزيون. المشكل الذي به لا يشتغل فيه شيء. سنقوم بالقياس بقياس الأدابتر الخاص ب 12 فولت. ها هي 12 فولت. نقوم بتمريرها إلى الجهاز. يبقى منطفئ لا يشتغل فيه شيء. سنقوم بفتحه واكتشاف العطل الذي به، فتابعوا معي. هذه هي بوردة خاصة به. سنقوم بالتقريب. نحول الملتيمتر إلى وحدة قياس الديود والجرس. ونقوم بقياس الفيوز، فهو سليم. نقوم بتمرير 12 فولت. نختار وحدة قياس الفولت دي سي، الأرضي مع الأرضي، ونقوم بالقياس عند الفيوز. لا يعطي شيء، فالفولتية منحبسة. نقوم بفصل الجهاز عن الكهرباء وإرجاع الملتيمتر إلى وحدة قياس الديود والجرس، ونقوم بفحص هذه المكثفات. وهذه الديودات الخاصة بدائرة الإشارة. كل شيء سليم. لم يظهر لنا المكون الذي به قصر. في مثل هذه الحالة سنقوم بإحضار باور سوبلاي تولد لنا 12 فولت بأمبير 10 أمبير. نقوم بتمرير 12 فولت. سنقوم بقياسها بالملتيمتر لنتأكد. ها هي 12 فولت. كما قلت فهي عالية في الأمبير، 10 أمبير.
عند تمريرها سيظهر لنا المكون الذي به قصر. بسم الله. ها هو المكون، المكونات التي بها قصر لقد انفجرت. هكذا يسهل علينا معرفة المكون الذي به قصر. هذا ليس بمكون، إنه مسار 12 فولت الذي يمرر الفولتية إلى دائرة الإشارة. لقد تفحم وانقطع المسار. ربما يشتغل الجهاز لكن دائرة الإشارة لن تشتغل. سنمرر 12 فولت الآن وننظر. ها هو الآن الجهاز اشتغل واشتعلت شاشة العرض، لكن هناك قصر في دائرة الإشارة. سنقوم بتصليحه إن شاء الله، فتابعوا معي. سنقوم بالقياس على هذه المكثفة التي انفجرت بها قصر. سأقوم بنزعها بالكاوية وننظر. ثم نزع المكثفة. نقوم بالقياس عليها. هي التي عملت قصر. سوف أقوم باستبدال هذه المكثفة، مع العلم أصدقائي أن هذه المكثفات لا أرقام لهم ولا كود خاص بهم، فقط ننظر المقاس واللون. هذه مقاسها. سأنزع هذه المكثفة وتعويضها ونرى النتيجة إن شاء الله يكون خير. رأيتكم في عند نزع هذه المكثفة طريقة نزعها بالكاوية. الآن سنقوم بنزعها بالهواء الساخن أو الإير شو. بعد دهن الفلاكس نوجه الريح الساخن
تجاه هذه المكثفة إلى حين انصهار القصدير. وعلامة انصهار القصدير يا أصدقائي هو تصاعد بعض الدخان. عند ظهور أول صعود للدخان هذه تعطيك علامة على أن القصدير انصهر، وهي الطريقة أصدقائي. سوف أقوم بدهن القليل من الفلكس. توجيه الريح الساخن. سنقوم بتعويض هذا المسار المتفحم. وأخذ سلك على هذا الشكل. الآن تم تعويض المسار. سنقوم بالتجريب. قبل ذلك سنقوم بالقياس بالملتيمتر على وحدة قياس الديود والجرس.
الآن يختفى الشرط ولله الحمد. سنقوم بتمرير 12 فولت وربط الجهاز بشاشة العرض. بسم الله. اشتغل الجهاز ولله الحمد. حتى نلقاكم في فيديو آخر. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.